هذه راح تسم الخرز المقام يصب فيها اخرزه. سبحان الله العظيم الخرز طبعا ها هذا كان يسكون بالخيل السوداء. هذا الخرز يصب الماء فيه هنا. هذه راح تسم الخرز المقام يصب فيها اخرزه. سبحان الله العظيم الخرز طبعا ها هذا كان يسكون بالخيل السوداء. هذا الخرز يصب الماء فيه هنا.